بمكان حافر قدمي لازم له بندقية، قبر قبركم. يقول من المستحبات ان تمشي حافي القدمين. احنا وين الشريعة؟ وين؟ حافي القدمين. طلع له واحد يمشي بالتشييع حافي القدمين، لا، بمكان حافي القدمين لازم له بندقية، قبر قبركم. بعد يقول ان تضع شيء على راسك مثل الچفية. بعد يقول ان تمشي خلف الجنازة. بعد يقول ان تسترجع وان تهلل، تسترجع تقول انا لله وانا اليه راجعون، تهلل تقول لا اله الا الله. احنا جنازتنا لي ورا والبنادق والمتعافين لي قدام، كيلو واحد عن الجنازة. هذول ايش بيهم؟ ذولا طناطله اس 3، هذول ما يفيد بيهم لا مولاي ولا قال الله تعالى، ذولا يراد لهم واحد يضربهم على راسهم. من امن العقاب اساء الادب. قبل فترة شفت بمواقع التواصل تشييع بأحد المحافظات الجنوبية، هذا التشييع ماكو بندقية تعتب، لاكو بكيسي، تالي ما تالي أثناء التشييع انقطع واير الكهرباء وقتل له طفل. ذنب من هذا؟ ذنب الرعنان. مو ما تفيد بيكم لا شريعة لا مرجعية، من يوم ولا أنتم ما تشوف الله عز وجل جاب لكم صدام ذلنا ذل. محل الشاهد بعد يقول هذا الميت محتاجنا بغير أشياء، يقول من وقف على ميت له وقرأ 7 مرات إنا أنزلناه في ليلة القدر، يقول رفع عنه العذاب إلى يوم القيامة. صلى على.